تعالوا معي نتعلم اللغة العربية والأردية والإنجليزية. الجملة الأولى للإنجليزية، والثانية للعربية، والثالثة للأردية. في الإنجليزية نقول My life is very busy. في العربية حياتي مشغولة جدا، حياتي مشغولة جدا. وفي الأردية نقول میری زندگی بہت مصروف ہے. في الإنجليزية نقول My decision is final. My decision is final. وفي العربية قراري نهائي، قراري نهائي. وفي الأردية میرا فیصلہ آخری ہے. في الإنجليزية نقول My health is better now. My health is better now. في العربية صحتي أفضل الآن، صحتي أفضل الآن. وفي الأردية نقول میری طبیعت اب بہتر ہے.